الو. مرحبا. هلا عمي طلال، ما ردلي. كيفك؟ الحمد لله بخير. مين معي؟ عبود من الجري، عبود كسار ابن عم مراد علمدار. على راسي يا حبيبي. المهم معك هلا 200,000 ليرة حلال زلال طلال، لانك بس اتصلت بطلال. على راسي يا عمي طلال يا اخو الزعيم نوري، والله انك معدل. وانا رح ساعدك، ابن حارتي انت، ما في مزح. ما تقصر عمي طلال، بس انا ماني من حارتك، انا من الجري وانت من الشام. هلا صار معك 250,000 ليرة، فيك تاخذ 250,000 ليرة وتمشي. لا عمي طلال، بدي اكمل بلشي طلع على النوب، لا تأشر لي مالك حاط من جيبك. قلبه قوي. والحبيب يا عمي طلال، بس بدي اياك تنسى موضوعك انت وعبود الشامي لانه اجتلك. وكأنه ما صار شيء. والله ذيب يا عمي طلال، اصلي خيوم مشان المصاري يا رجال. صار معك 1,200,000 ومحاولة واحدة. ما شاء الله، والله حبك عمي طلال. حلو؟ حلو. حلو. شو رأيك ب2,000,000 ليرة حلال زلال من طلال؟ والله العظيم حلوات زينات عمي طلال، ليش انت كريم؟ شو رأيك؟ شنو قولتك انت يا عمي طلال؟ خاف العب ويطلع لنا النوب. ناخذ المليون نظمه؟ ولك مليونين. مليونين عفوا، خربطنا يعني خلص كل العالم بتخربط يا اخي. مليونين. يلا خيو نشوف بلشي قطعنا برا سوريا ناخذهن. ناخذهم نمشي؟ ناخذهن. مبروك مبروك، 2,000,000 ليرة حلال زلال من طلال. شكرا.